يعني انا بس السكرتيره كنت قاعد شغال في المكتب انا وسكرتيره، ان انا ادفع لها بس اجر، كنت ناعي الهم اخر الشهر ان انا لو ما اشتغلتش هقبضها منين. فكان الموضوع بالنسبه لي كان صعب. وفي الفتره دي انا قعدت تقريبا 6 شهور بعمل معاينات في مواقع وما بشتغلش. ليه؟ ما انا مش عارف، ببحث ليه انا بعمل معاينات وما بشتغلش. هل السعر غالي؟ هل انا غلط مثلا، معلوماتي غلط؟ هل فبدات افتش وادور في نفسي. بس بعد كده في الوقت اللي انا فيه دلوقتي انا اكتشفت ان كل دي كانت زي عمليه تحضير. زي عمليه تحضير، انا لو ما كنتش فعلا اخدت الصعوبات دي واخدت الخطوات دي انا كنت هقع دلوقتي. كل عقبه كانت قدامي هي كانت درس اخدته وبنيت عليه فما بقاش موجود. فبالتالي بقدر دلوقتي اشتغل، بقدر امسك موقع. انا مثلا كنت بشتغل في الفتره دي لما بدا يجي لي شغل في السيزون الكامل في السنه 12 شهر، موقعين او 3 بمعدل كل موقع 4 شهور مثلا او 6 شهور في السنه كامله. دلوقتي الحمد لله السنه ممكن اللي فاتت دي تقريبا مقفلين حوالي 65 موقع ما شاء الله ما شاء الله في السيزون. ففي ال 65 موقع بقى عندي دروب في موقعين فيهم اللي كان فيهم مشكله، تمام، لاسباب معينه. فبالنسبه لي منطقي طبعا. بالنسبه لي كتوتال كويس. بس مش كويس ان انا بقى عندي النقطتين دول. فايه بقى اللي خلاني اقع في النقطتين دول؟ فلازم اقعد تاني مع نفسي. انا جمعت المكتب كله، الشركه عندي، عملت لهم ميتنج وقلت لهم انا عايز اعرف من وجهه نظر كل واحد فيكم الحاجات اللي عدت علينا في الموقعين دول عدت علينا ليه؟ ازاي مثلا الحاجه دي عدت علينا؟ ايه الحاجه اللي احنا عملناها غلط خلتنا نقع هنا؟ عشان ما يبقاش الموضوع من نظره واحده، اكيد كل واحد من دول شايف حاجه. فبدات وكنت قاعد بكتب وراهم وجهه نظر كل واحد كده بيقول وجهه نظره وبكتب وراه والحل اللي انت شايفه ايه. طيب المشكله لو انت شايف ان دي المشكله الحل ايه من وجهه نظرك؟ فيقول لي فاكتب. وبعدين قعدت درست الكلام ده كله وعدت هيكله الشركه كلها من اول وجديد، من توزيع المهام لتوزيع الادوار لكذا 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 لكذا، ان انا السنه الجايه ما يحصلش الدروب ده تاني. خلاص هي كانت مره وانتهت. هل مش هيحصل اخطاء؟ لا هيحصل اخطاء، زي ما قلت احنا بني ادمين. بس مش نفس الاخطاء. المشكله ان هي تبقى نفس الاخطاء. طبعا طبعا ما ينفعش. طالما انا قعدت ودرست وحللت وعرفت المشكله كانت من هنا وحليت المشكله دي، خلاص لو انا ما اتعلمتش والمشكله اتكررت تاني ففعلا انا استحق اللي يجرالي. ما ينفعش. فلازم الحفاظ على النجاح اصعب بكتير من النجاح. اكيد زي ما قلت لحضرتك في الاول، المشكله مش انت فين، المشكله تستمر. يعني المشكله مش انت هنا، المشكله انت تستمر. ما هو انت لو وقفت غيرك بيجري. دلوقتي هو السوق سباق، كله بيجري، كله عايز يلحق، كله عايز يشتغل، كله عايز يظهر نفسه، كله عايز يبين نفسه. صح؟ فانا وقفت، انا نجحت ووقفت واتكرمت وخدت جايزه وتمام ورحت ومعايا شهاده ممكن تبقى مش مع 90% من الناس اللي موجودين والكلام ده كله. وبعدين وقفت، خلاص انا هنا اكتفيت، انا شايف نفسي كده تمام. هل اللي معايا اللي حواليا هيقفوا؟ مش هيقفوا، هما ماشيين بيكملوا. وده اللي هيخلينا ننتقل لسؤال معين برضو مع حضرتك. هل انت شايف ان الوصول للنجاح او يعني وقوف حضرتك على منصة سوبر ستار العرب في دار الأوبرا المصرية، هل ده كان بداية بالنسبة لك بداية ولا كان بالنسبة لك نهاية وصول وخلاص؟ لا، هو ممكن مش نهاية وصول، هو كان بداية جديدة ونهاية الهدف. يعني هو كان نهاية الهدف وكان بداية جديدة لأهداف تانية. خلاص انت وصلت هنا. يعني دايما ايه، زي انا اهلاوي على فكرة، فالاهلاويه بقى حته بقى اللي هو ايه، احنا خدنا بطوله النهارده يلا بكره عندنا البطوله الثانيه ايه، فاهماني؟ فهو نفس المبدا كده. انت خلصت ده النهارده عندنا بكره ايه، خلاص احنا زقطتنا النهارده وخدنا الجايزه واحتفلنا والدنيا تمام. الساعه 7 الصبح كنت في الشغل. لو حضرتك لو تفتكري بالليل كانت الساعه يوم الجايزه مخلصين مثلا الساعه 1 2 بالليل، وكلمت حضرتك قلت لك انا في الطريق راجع اسكندريه. الساعه 7 الصبح كنت في الشغل. فاللي هو خلاص مش انا بقى جاي واخد جايزه وتمام النهارده اجازه بقى اقعد ابرطخ في البيت بقى. لا مفيش. انا والله العظيم الصبح 7 كنت صاحي. ما شاء الله.
فاللي هو لا خلاص، وصلنا لهدف، وصلنا لنقطه معينه، كمل. يعني انا نفسي بجد كل شاب يتعلم من الحلقه بتاعتك. بجد ما فيش حاجه اسمها لا اصل ما فيش امكانيات، لا اصل ما فيش يعني خطه مثلا امشي عليها. طب همشي على ان انا اوصل للهدف اللي انا عايزه. اصل ما حدش واقف جنبي، اصل ما فيش فرص عمل. لا، اخلق فرص عمل، اعمل، انا بقول سوي. لحضرتك انا عملت كل حاجه، انا اشتغلت كل حاجه، يعني ما كنتش بتكبر على شغل، ما كنتش بقول لا وانا مش عارف هعمل ايه وانا ما اروحش اعمل وانا، لا انا كان الشغل اللي بيجي قدامي في فتره كنت بشتغله لحد اما تخصصت. حطيت تركيزي كله في خلاص انا حطيت الهدف وهتخصص في ده، حطيت تركيزي كله في ده، وبدات اصنع لنفسي اهداف عشان اسعى لها وامشي لها. انا كان لسه بقول لحضرتك كان حلم حياتي ان انا اجيب ادفع اجر سكرتيره، بعد كده بقى عندي موظفه، بعد كده بقى عندي اتنين مهندسه، وبعد كده مهندس. ما كانش حد مثلا بينزل يشتري الخامات والحاجه للمواقع، انا اللي كنت بشتري، انا كنت بحاسب العملاء، ما كانش عندي محاسب، انا اللي كنت بعمل كل حاجه. بديت تكبر في شركتك شويه بدات شويه. اجيب له كل حد، كل ما شغلي يكبر اجيب ازود تخصص عشان انا ضامن ان انا ضمان لله هل انت طبعا. فرعك السنه فرع واحد بس في اسكندريه؟ لا انا عندي فرعين، عندي فرع في اسكندريه وعندي فرع في القاهره، وبشتغل محافظات بس من غير ما يبقى ليا فرع، يعني كام محافظه كده بشتغل فيهم بس من غير ما يبقى ليا فرع، يعني انا بدير شغلي اصلا من فرع اسكندريه، فرع القاهره مكمل لفرع اسكندريه، لكن بيجي لي شغل في محافظات تانية، يعني انا لسه جاي من المنيا من الصعيد، فعندي شغل هناك، عندي شغل في البحيره، في السويس، عندي كذا شغل في كذا حته يعني. سقف طموحك يعني وصلك ان انت تبقى مثلا مغطي مصر بس، ولا هل عندك اهداف تانية او طموح تاني؟ لا طبعا انا لسه بقول لحضرتك انا لا عايز افتح بره مصر، عايز اطلع بره مصر، ومش مش بالشركه بس، ده بالمشاريع التانية كمان، يعني انا عايز اطلع اصلا افتح، بس الفكره في اختيار الوقت. مم. انا مش بستربع، مش اللي هو بستعجل بقى ويلا والكلام ده كله، لا انا بحب ادي كل حاجه وقتها، يعني ببقى حاطط مثلا في خلال 5 سنين انا عايز اوصل لهنا، في خلال 8 سنين انا عايز اوصل لهنا، في خلال 10 سنين انا، في خلال سنه انا عايز السنه الجايه ابقى هنا. فاللي هو مش بستربع اللي ايه عايز حاجه فيلا دلوقتي، لا انا بعدلها. فبعدلها ازاي؟ بشوف الحاجه دي محتاجه مني ايه، محتاجه مثلا تيم قوي، ما انا لما امشي اسافر مين اللي هيمشي الشغل اللي هنا، ولا هيحصل دروب، فهنبدا نشوف الناس اللي موجوده نعمل لها اعدادات كويسه، نشوف تقصيرها او مشكلتها في ايه نشتغل عليها فتحسن من الكلام ده، انت دايما بتهتم ان وهكذا. انت تدرس كل خطواتك، ما ما عشان اكيد بتاخدهاش كده يعني بشكل سريع. دايما بتحب دايما ان انت كل خطوة هتنتقل لها لازم تكون ليها تخطيط مسبق بشكل كبير. صح، ما هو غلط جدا يلا نعمل كذا يلا نعمل، طب بناء على ايه؟ مم. يعني ايه امكانياتك ان انت تعمل ده؟ ايه مم. قدراتك ان انت تعمل ده؟ مم. هتعرف تعمله ولا لا؟ إيه من كل حاجه بقى، مم. مهنيا وماديا، في الاخر انت شغلي خدمه، مم. انا هو التجاره يا خدمه يا منتج، الناس مم. اللي بتتاجر يا خدمه يا منتج، مم. فانا شغلي ايه؟ خدمه، ببيع خدمه مم. للكلاينت، صح؟ اه. فهل انا باخد من الناس دي فلوس مقابل الخدمه او الخبره بتاعتي؟ هل انا بقى بدي لك حق الخدمه؟ مم. مم. هو ده الموضوع. اشتهرت ان انت مهندس المشاهير، وكنت علم في مجال المساحات الصغيرة، وده خلاك ان انت يعني خدت خطوات سريعة في مجال الديكورات ومكان الهندسة. حتة ان انت ازاي بتقدر تخلق لنفسك يعني كيان معين، او قدرت ان انت تنجح في الحتة دي والمنطقة دي بشكل كبير؟ هو والله الموضوع ده بعد طبعا توفيق ربنا، بالنسبه لي هو كهوايه، انا بقى عندي حاجه او هبه من ربنا ان انا فعلا اي مساحه بخشها بعرف اشتغل فيها، وبناء عليه انا عملت حاجات فعلا محدش يتصور ان هو ممكن يكون عملها، وده بقى ظاهر مع العملاء. حته بقى المشاهير هم اظهروا ده اكتر، مم. يعني ان انا بقى بشتغل مع ناس معروفه سواء بلوجر او فنانين او كذا، بدأ ان الناس دي بتبدأ تنزل ريفيو مثلا او حاجة على صفحتها، كان هو يعني الناس دي بتقول يومياتها على طول، او بتنزل شغلها هو عبارة عن يوميات او انا بعمل ايه وكده، والناس بتتابعها، فبدأت ناس بتنزل الكلام ده فالمتابعين يشوفوه، فيزود او يعلي من قاعدة العملاء معايا، فابدأ الطلب، فبدأت بالطلب في الحتة دي، مم.
بقى خلاص معروف. الناس انا بروح كده الناس بتقول لي انا عارف ان ده ما حدش عارف يعمله الا انت. انا عارف ان انت اللي هتيجي تحل لي المشكله دي. انا عايز اعمل 1 2 3 4 في المساحه دي. فبعد توفيق ربنا، بس مره كان حصل حاجه كده، كنت برضو عند حد من المشاهير، ناس معروفه يعني، وكانت المساحه صغيره، شقه صغيره كده تقريبا حوالي 50 او 60 متر. والمهم ايه، انا دي طبيعتي، بروح بفرمط الشقه، بقلبها، بجيب مكان ده وبحط مكان ده، المهم بعمل اللي عايز يتعمل. فاخدت مكان الطرقه بتاعت باب الشقه عملتها حمام، ونقلت اصلا مدخل باب الشقه من حته تانية وخدت المطبخ والحمام عملتهم مطبخ ومش عارف، وفتحت اوضه مع جزء من الطرقه عملته ريسبشن. حولت الشقه، اللي بيبص في الشقه بقت 120 متر. الدنيا اتقلبت. فبقيت كل المعاينات اللي جايه لي عايزين يعملوا حمام في الطرقه. انا عايزك تعمل لي حمام في الطرقه، انا عايزك تعمل لي حمام في الطرقه. يا جماعه مش بتنفع في كل الاوضاع يعني. هنا كان الموضوع مديني ان انا اقدر اعمل ده. الموقع ككل استغلالك للمساحات بس موهبه من الله يعني. الحمد لله. فلقيت الناس كلها متجهه بقى لايه، كل اللي بيتصل بيا انا عايز اعمل حمام في الطرقه، عايزك تعمل لي الحمام في الطرقه، انا عايز اعمل حمام يا جماعه مش كل الطرق ينفع فيها. ما في ناس ينفع وفي ناس ما ينفعش. فكانت من ضمن الحاجات برضو اللي كانت الطريفه في حياتك. كانت حاصله لي ان كل المعاناه اتقلبت. الناس كلها عايزه تعمل حمام في الطرقه، انا عايز اعمل حمام تاني، تعالى اعمل لي حمام في الطرقه. مش يا جماعه الموضوع مش كده، ما بيتقاس كده. فكانت من ضمن الحاجات اللي انا عملتها وكانت ضربت جامد. بعد كده عملت حاجه اسمها نيش بيلت ان في الحيطه، برضو ضرب جامد لدرجه الناس من بره مصر كانت بتكلمني، طب احكي لنا اتعمل ازاي واحنا نعمله، عشان احنا مش عارفين ده اتعمل ازاي. فكانت بتجيلي كده بعد يعني من نعم ربنا عليا افكار كده، اما ببص للحاجه بعرف اوظفها. يعني دي اكتر يعني الحاجات اللي انت اشتهرت بيها وكنت مميز بيها، وكنت حتى يعني تيالي كان في ناس كمان بتحاول انها تمتثل بيك. ده الحمد لله يعني. انا والله بشوف حاجات بالفعل انا عاملها، وناس زملاء عاملاها في شغلها، بس عاملها من فتره كبيره، زي البارتيشن مثلا اللي فيه شاشه 360 درجه ده انا كنت عامله يمكن عند اول حد انا اشتغلت عنده، مش اول حد بس يمكن كان اول حد يبقى فيه ظهور طاغي. وعملته عنده ايام ما كنت بتعارض، يعني ايام ما كان فيه هجوم وكان فيه انتقادات، وده بيضيق المساحه والحكايه والروايه وكان في ناس مؤيده وناس مش مؤيده. بعد كده انا من سنتين متفاجئ بناس بتعرض الحاجه دي وكأنها لسه مخترعينها امبارح، وانا كنت اصلا عاملها قبلها ب7 8 سنين. فبتبقى حاجه بالنسبه لي ايجابيه، ما عنديش مشكله، كلنا بنتعلم من بعض. انا بقعد اتفرج على زمايل لينا في المجال وصفحاتهم وشغلهم، وبشوف الناس دي بتعمل ايه او عملت ايه جديد عشان اشوف ايه اللي ناقصني واكمله. فاحنا كلنا في الاخر بنكمل بعض. بس انا بفرح وبتبسط لما بلاقي حاجه انا فعلا فكره عملتها ونجحت، والاقي حد تاني بيعملها، فبتبقى حاجه بالنسبه لي مختلف. كقناعه شخصيه ان انت فعلا عملت حاجه مفيده. بس مش يعني انت كنموذج يحتذى به الشباب في الفترات اللي جايه، نفسك توصل لفين اللي جاي بقى؟ يعني انت حققت متهيألي حاجات كتير في حياتك راضي فيها عن نفسك، اللي جاي بقى باصص له ازاي، او عايز تبص له ازاي الفتره اللي جايه وتشتغل عليه ازاي؟ بص، هو مبدئيا كلمة نموذج للشباب دي كبيرة جدا، أنا لسه مش قدها دلوقتي يعني بجد. لا أنا دي شايف حقيقه، لا دي حقيقه يعني من مشوارك دي حاجة الجميل ومشوارك القوي، وان انت قدرت ان انت توصل لنجاحات كبير في مجال العملي، وقدرت ان انت كمان تكرم عليها في دار الاوبرا المصريه، فدي كانت في حد ذاتها حاجه كبيره ونموذج كبير ليك وقوي يعني. الحمد لله والله، واتمنى ان انا فعلا اوصل ان انا اكون كده. يعني انا لسه مش شايف ان انا مش مؤهل ان انا اكون كده، بس اتمنى ان انا اوصل ان انا ابقى فعلا كده. بس بالنسبه لي زي ما بقول لحضرتك، هو لكل مجتهد نصيب. انا ببقى مركز في حاجتي، او مركز في اللي انا عايزه، مش بشغل دماغي بحد، مش بشغل دماغي بناس بتقول حلو بتقول وحش بتقول صح بتقول غلط. انا بدرس اموري وبستخير ربنا وبتوكل على الله، فبالتالي ربنا بيوفقني وبيكرمني بغض النظر عن اي حاجة تانية. دي بالنسبة لي النقطة الأولية. النقطة التانية، هو أنا طول حياتي، أو مش طول حياتي عشان يبقى الكلام مصدق، من ساعة ما بدأت تحصل عندي تغيير في الشخصية، أو إن أنا أخش في مجال الدراسة بقى والكلام ده كله، وآخد محاضرات وأشتغل إن أنا أدرس تنمية بشرية وأدرس علم نفس وأدرس الحاجات اللي أنا قلت عليه ده كله.
انا فعلا بقى عندي رضا عن كل حاجه في حياتي، حلوه او وحشه. يعني انا واقف هنا، فانا راضي عن الحته اللي انا واقف عندها، وعايز اكبر، ولما هقف عند الاكبر هبقى راضي، وهبقى راضي عند الاقل. لو انا مثلا ما كنتش راضي مثلا عن الفتره اللي انا كنت بقول لحضرتك عليها، فكنت شغال في محلات وكنت بمسح وبشيل وبحط وببيع والكلام ده كله، كنتش هذكرها. كنت ممكن افتكرها حاجه عيب ان انا اقولها، او كنت ممكن افتكرها ان لا، ده قمه ما التصالح ينفعش ان انا النفسي اقول طبعا، كده. واضح جدا عند حضرتك في شخصيتك يعني. انا بالعكس، انا بقول للناس اللي معايا في المكتب، وبقول للناس اللي انا بدربها، بحكي لهم الايام دي، وبحكي لهم ان انا كنت شغال، وكنت شغال فني، وكنت شغال صنايعي، وكنت عارف الناس دي بتبقى مروحه مفيش مستنيه حد ايه، بيوصل في يوم والحكايه وليله، مفيش والروايه. حد بيوصل غير بيتدرج. ايوه، بفتخر بالحاجات دي، وبقول طبعا. عادي. ما بالنسبه لي انا لو انا مش راضي، انا هو حضرتك كنت تعرفي حاجه عن الكلام ده؟ الناس دي كانت تعرف حاجه عن الكلام ده؟ نعم. هم الناس شايفه اللي دلوقتي، اللي موجود دلوقتي، بس الكواليس دي محدش يعرف عنها حاجه الا الناس المجتمع، الدايره اللي حواليا، اللي هم ولا هم داخلين في حياتي ولا انا داخل في حياتهم. يعني مش ماشيين مع ورايا في الشارع هيقعدوا يقولوا ده كان كده وما كانش كده. صح ولا غلط؟ لا، ده فخر، ده انت بس كده كنموذج فخر. فكون ان انا قدرت بقول توصل الى كده. لا. بس ان ده لو هيقول على حاجه مش هيقول الا على الرضا، ان انا فعلا كنت راضي عن الفتره دي، وان انا شايف ان الفتره دي لو ما كانتش موجوده في حياتي ما كنتش انت توصل ما لده. كنتش وصلت هنا. الفتره دي كانت فتره مهمه في حياتي، علمتني وطورتني وخلتني بالبلدي كده بقى، بلغه السوق وبلغه المهندسين والناس اللي شغالين في المجال بتاعنا، بيقول لك دايما الشغلانه اللي انت ما كنتش فيها صبي عمرك ما تبقى فيها معلم. صح. فعشان انا كنت في الشغلانه دي صبي، فبقيت كويس او بقيت معلم. بقف مع الفني او المقاول او الصنايعي، ممكن يبقى هو شغله وعنده تريكات معينه مش عارف يعملها، انا بقف اعملها بايدي، بقف اوريها له، لا دي لازم تعمل كده، دي لازم تستخدم الخامه الفلانيه، دي لازم تبص على الحاجه الفلانيه، لازم تبص لها من الحته الفلانيه، دي لازم ليه؟ ان انا الحاجات دي اشتغلتها بايدي وشفتها وجربتها وعصرتها وبتاع والكلام ده كله. ف كانت فتره مهمه، فتره مهمه جدا. دايما في الهندسه الاساسيات الاهم، يعني بنقعد مثلا انا شغلي اكتر ديكور، وتخصصي ديكور ودراستي ديكور، لكن بنتكلم في الهندسه المعماريه بقى والانشاءات والكلام ده كله. فالخرسانه والعواميد والسمل والخوازيق والحاجات دي بتاخد وقت وبتاخد مجهود وبتاخد فلوس وبتاخد كل حاجه، وكل ده تحت الارض مش متشاف. اللي بيتشاف الادوار العلويه او الادوار المتكرره بس، لو انا مش عامل اساس متين الادوار دي كلها هيحصل لها ايه؟ هتقع. صح ولا غلط؟ صح. فالاساس اللي مش باين ده هو اللي موقف العماره دلوقتي، مش العكس. لو ما كانش فيه اساس كانش هيبقى فيه اصلا عماره، كانت هتطلع وتنزل على الفاضي. صح ولا غلط؟ صح. لا انا شايف ان ده حاجه مرحله كانت مهمه في حياتي، وبتشرف وبفتخر بيها، وبقول ان لا يعني ما اشتغل على نفسك وطور واعرف انت عايز ايه، وزي ما قلت لحضرتك كل حاجه كل حاجه هتتعمل. هتتعمل. شاب في الفتره اللي جايه صح. اشتغل على نفسك واجتهد وهتوصل. بس دي بتاعت ربنا بقى، يعني ما تسالش فيها، ما تسالش ازاي وليه وامتى وتقعد تحاسب ربنا ما بيضيعش مجهود بني ايوه آدم. ومش هتحاسب ربنا. ما انا عملت اهو اللي اتقال عليه وما اشتغلتش، ما انا عملت. انت مش هتحاسب ربنا يا عم، هو ربنا عارف هيديلك امتى وازاي، وامتى تستحق وامتى ما تستحقش. واكيد خير ليك، واكيد خير ليك ان انت بس في وقت معين ممكن انت دلوقتي ما وصلتش في وقت ده، ده لو كنت وصلت له يبقى شر ليك. كنت هتقع. أيوة. انا مرت عليا فعلا الايام دي. انا قلت لو انا كان جالي شغل في الاوقات اللي انا ما كانش عندي فيها شغل، وكنت بقول ليه انا مش شغال وبقعد وعمال افتش وادور، ما كانش عندي الخبرات وما كانش عندي المعلومات وما كانش عندي الدراسه وما كانش عندي البيبر وورك من عقود لتشيك ليست بيتعمل للبنود لكذا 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 لكذا، اللي تقدر تخليني ادير حجم الشغل ده دلوقتي. ان انا بقول لحضرتك مثلا في السيزون تقريبا حوالي 65 موقع، تمام. اخر حاجه اللي انا مقفلها السنه دي، فازاي كنت هتدير 65 موقع وانت كان عندك موقعين كنت غرقان فيهم؟ فكان اعداد واحده واحده. صح. بتطلع لك مشاكل تصلح المشاكل وتطور، تطلع لك مشاكل تصلح مشاكل وتطور. فلو انت مش بتطور وانت وحش وانت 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 كنتش هتوصل للحته دي. وبنسعى السنه الجايه ان احنا نوصل لحته ابعد، ونوصل السنه اللي بعدين نوصل لحته ابعد. ده بايه؟ بالسعي، بالاجتهاد. صح. هنختصر رحله كفاحك في جمله، هتقول ايه؟ وان ليس للانسان الا ما سعى. طبعا يعني انا بشكرك على النموذج الرائع اللي انا كنت سعيده بوجوده معانا،
النهارده في سوبر ستار العرب مش مهندس محمد فوزي. قصة كفاح ونجاح، ودايما يا رب موفق، ودايما نشوفك في مناصب أكبر وفي رحلات أكبر، ونشوفك دايما على القمة متفوق متميز. يا رب امين. وانا اتشرفت بحضرتك واتشرفت باللقاء الجميل ده، بستمتع والله باللقاءات مع حضرتك، بتبقى حاجه شيقه ومميزه يعني. وبشكر حضرتك ان انت تديني فرصه ان انا ممكن اظهر جزء من الكواليس ك دليل او كاشاره لناس معينه. انا زي ما بقول لحضرتك، انا غير حياتي كلها حاجه من غير قصد. حصلت حد كنت عايز اشتري منه منتج ومش عارفين نتقابل عشان اشتري المنتج، فرحت اقابله في مكان معين، فوصلت مكان معين اتعلمت فيه حاجات غيرت حياتي كلها. فممكن فعلا كلمة من الكلام اللي انا قلته ده حد يسمعها بدون قصد، او هو قاعد بيتفرج او حاجة فعلا تغير محور حياته. يبقى هو محتاج الكلمتين دول يسمعهم عشان يبقوا حافز ليه او يبقوا حاجة مقومة ليه يعني. فاكيد احنا ما قعدناش القعدة دي عشان نضيع وقت، اكيد كان ربنا ليه هدف ان احنا نقعد القعده دي، وان شاء الله نكون يعني نموذج ونكون يعني رساله لشباب كتير ان هم يتعلموا من نموذج اللي قدامهم ازاي يغيروا محور حياتهم في الفتره اللي جايه. اكيد اكيد اكيد. شرفت بحضرتك. وانا بشكر حضرتك جدا. شكرا. لقد تعلمنا من ضيفنا ان نقطه الصفر التي يخشاها الكثيرون لم تكن سوى قاعده انطلاق قويه لم تتاثر عثرات الطريق من المهندس محمد فوزي. لم يقدم لنا اليوم قصة نجاح مهني، بل قدم لنا دستور للطريق الطويل. أخبرنا أن العثرات هي دروس مدفوعة الأجر، وأن منصات التكريم مثل سوبر ستار العرب لا تكون بالثقة فقط والكفاح فقط، بل تكون بالإرادة. إذا كان المهندس محمد فوزي قد بدأ من الصفر ووصل إلى هذه المنصة، فما يمنعك أنت؟ الطريق طويل، لكنه يبدأ بقرار وينتهي بالفخر.